السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. مرحبا بكم في فيديو جديد. Donc في هذا الفيديو غنشوفوا les boucles imbriquées. Alors, les boucles imbriquées, ici, comment les boucles imbriquées? Si les instructions d'un boucle contiennent une autre boucle, alors on a des boucles imbriquées. يعني اللي غدير واحد البوكل هادوك لي انستركسيون اللي غتبقاو تريبيتي الا كانوا فيهم واحد البوكل ولا جوج ولا ثلاثة ولا أربعة بو امبورط، تما كنقولو بلي عندنا لي بوكل امبريكي، سيتادير عندنا واحد بوكل à l'intérieur d'une boucle. دونك عندك واحد البوكل اللي كدير ريبيتيسيون، دونك الداخل ديالها كاينه اون اوتر بوكل كي في اون اوتر ريبيتيسيون. اوكي، دونك سي بور سا اون دي دي بوكل امبريكي. بحال هاديك سي سي نو، سي سي نو، سي سي نو سي. المهم هذيك ديال لي تيست امبريكي. دونك سي لا ميم شوز باسكو لي تيست امبريكي كاينين دي تيست à l'intérieur des tests. Donc ici c'est ça la structure en général. Donc تكون عندك la première boucle تجي عندك الكونديسيون ديال الكونديسيون d'arrêt de la première boucle c'est le condition 1. تشوف هاد الكونديسيون الا كان عندك فغي هنايا غتدخل غتدخل le premier le deuxième boucle. Donc غتدخل le deuxième boucle. Donc le deuxième boucle. Donc tu vas encore commencer. Deuxième boucle. Ici c'est ça, la condition 2, il est qu'un vrai. Ok, il est qu'un condition 2 vrai. Tu vas exécuter les instructions là. Tu vas faire les mises à jour, c'est-à-dire qu'il reçoit i plus 1 par exemple. Donc on va te répéter. غتشوف الكونديسيون عاوتاني 2 الا كان فري غتيكزيكوتي هادشي اللي هنايا. دونك غتشوف الميزاجور اي ريسوا اي بلس بلس اي بلس 1. اوكي، دير لا ريبيتيسيون تشوف الا كان فري وانت غتبقى تدور في هاد البارتي الزرقاء. اوكي، غتبقى تدور في هاد البارتي. اوكي، غتبقى تدور تيعطيك هذا فوق، تيعطيك فوق. اوكي، ملي يعطيك فوق اش غدير؟ غتمشي تخرج وتجي لهنايا غدير لي ميزاجور نيسيسير ديال لا بروميير بوكل. دونك هنايا باغ اكزومبل تقدر تكون عندك اون اوتر جي ريسوا جي بلس 1 مثلا ولا اي نيت. دونك هنا تكون عندك جي، دونك خص تكون عندك هنا اي وتكون عندك هنا جي ولا هنا جي وهنا اي. اوكي، المهم حطينا هنا اي، دابا نحطو هنايا جي. دونك ايسي اون فوا فير لي ميزاجور ديال هادي وغنطلعو نشوفوا هاد لا كونديسيون. دونك لا كونديسيون 1 الا كان فغي غندخلو عاوتاني لهنايا ونديرو داك البروسيسوس، نبقاو نعاودو تيكون فوس ونخرجو نديرو هادي ونطلعو عاوتاني ندخلو هنايا نديرو لي ريبيتيسيون تا نلقاو فوق ونخرجو ونطلعو. دونك الا لقينا هنايا فوق في الكونديسيون 1 تنمشيو للفا. دونك هنايا عندنا دو بوكل. دونك عندنا داك الكونسيبت ديال لي ريبيتيسيون. دونك هاد لي بوكل راه تقدر تكون عندك فور هنايا وتكون عندك هنا طونكو، ولا تكون عندك هنايا طونكو وتكون عندك هنايا فور، ولا ريبيتي جوسكا. المهم اي بوكل واحده من هادوك لي تخوا. اوكي، دونك غير يكونوا دي بوكل. دونك سي سا اون جينيرال هادو تنستعملو باش نديرو لا ريزولوسيون ديال هاد لي بروبليم. باغ اكزومبل نافيجي كوم سا ولا كوم سا. هادي سي لا ميم شوز غير لا طاي. هنا عندنا 3 وهنا عندنا اونكور بلوس، دونك سي 9. اوكي، دونك من 1 حتى 9. ولا نديرو ديزيطوال كوم سا، هنا من 1 حتى 4. ولا نديرو واحد الزربيه كوم سا ولا كوم سا. اوكي، ولا دير دونك واحد مثلث كوم سا ديزيطوال كوم سا انفيرسي يعني سي سويت. عندك بزاف، ولا دير كوم سا تعرف شي حاجه كوم سا. دونك هادو خصك تستعمل دي بوكل امبريكي، سيتادير خصك تستعمل دو بوكل. دونك فوالا سي سا بور سيت فيديو. on se verra في الفيديو بروشان ان شاء الله. دونك هادوك لي فيديو بروشان اللي غنشوفو غيكونوا سو فورم ديال دي فيديو بور لي تيب كومبوزي لي طابلو اي دي فيديو بور لي فونكسيون اي لي بروسيدور. بالنسبه لهادشي اللي ديجا شفنا هاد لي انستركسيون دو باز بلس لي انستركسيون ا ستركتور التيرناتيف بلس
les instructions instructeur répétitif c'est déjà suffisant باش انك دير واحد البروغرام اللي اكزيكوتابل تقدر تستعمله باش يدير لك واحد اون تاش. اوكي دونك ابري سا ملي بون تبغي دير واحد البروغرام افونسي ولا شويه كومبليكي فيه بزاف د لو كود، اوكي فيه بزاف ديال لي لين، دونك تماك تقدر تبقى دير دي ريبيتيسيون. دونك وهذيك لي ريبيتيسيون خصك تبقى تستعمل دي فونكسيون باش تيفيتي لي ريبيتيسيون، ولا يقدر يعني يكون عندك دي فالور اللي يكونوا دو ميم تيب وعطيهم دي فاريابل، كل وحده عطيها واحد الفاريابل، تماك تقدر تستعمل دي طابلو باش انك تجمعهم في واحد الفاريابل بلا ما دير بلوزيور فاريابل تدير غير فاريابل واحد وكيكون دو تيب طابلو. دونك انا تسميهم لي تيب كومبوزي، وكاين d'autres bien sûr. Donc ça on va le voir dans les vidéos prochaines Inch'Allah. Donc c'est ça pour cette partie des bases, c'est-à-dire les instructions de base de l'algorithmique. Maintenant on va passer vers la partie de la traduction de l'algorithmique vers langage C, c'est-à-dire on va traduire ça et ça et ça. Donc merci pour votre attention et à la prochaine vidéo Inch'Allah.